Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, كما عارفين les pronostics de l'UEFA Nation League, ce sont des matchs internationaux, ou bien sûr, c'est une compétition non officielle, يعني ce sont des matchs amicaux. كما شفنا في la première journée, les résultats كانوا illogiques, les résultats كانوا صعاب. Euh, Pour la troisième journée, pour les matchs de samedi, j'ai trois matchs. L'Islande contre l'Angleterre, Portugal contre Croatie, ou la Suède contre la France. Et donc, les trois matchs, les pronostics d'Yelhom. Bien sûr, en attaquant la lecture des matchs, en attaquant la vision des matchs, on se base sur des caractéristiques ou des statistiques. ولكن bien sûr, c'est un choix personnel. يقدروا يقدروا ما يدخلوش. Pour le premier match, نبداو le match ديال l'Islande contre l'Angleterre. Donc l'Islande contre l'Angleterre. L'Islande, c'est une belle équipe. عندهم une équipe زوينة. L'état de forme ديالهم مزيانة. Défensivement, ils sont pas mal. Offensivement, ناقصين شوية ولكن كيجيريو. Donc sur leurs 5 derniers matchs كما كتشوفوا 4 victoires, un seul match nul. بين les matchs officiels ou les matchs amicaux. L'Angleterre, ما نقول عليها, c'est une très belle équipe. Offensivement, واعرين, ما كاين 3 buts للفوق. Dernier match contre Kosovo 4-0, contre Monténégro 7-0, Bulgarie 6-0. Bon, c'est une équipe اللي واعرة بزاف, عندهم des joueurs واعرين, عندهم une équipe homogène, يعني مولفين بعضياتهم. Pour le match de l'Islande contre l'Angleterre, bien sûr, نشوفوا قبل ما نشوفوا لي زيكيب. l'Islande راه كانت لاكوت ديالها 5 ولات 12. ها نشوف لاكوت دازت من 5 ل 12. علاش؟ حيت كاين با مال دابسون كوتي ايسلند, يعني دي جوار لي تيتولار ما كاينينش بوهاد لو ماتش هذا. ولكن نوبيش انني غادي نعطي ان برونوستيك اللي غادي يمشي كونتر هاد لا بيس ولا هاد لا هوس ديال لي كوب. بور ليسلند 99% ديال لي جوار الناس ما كيعرفوهمش, ابار الناس اللي متبعين فريمون كورة راه كيعرفوهم. مي اون غرو سو سون دي جوار اللي معروفينش بزاف. بور لونجلتير ليكيب واعرة, كاين بيكفورد غارديان تيتولار ديالهم ونيك بوب. لا ديفونس كاين الكسندر ارنولد, كاين داير, كاين غوميز, كاين مايكس تريبي وولكر وكوادي. بور لو ميليو كاين دي جون, كاين فيل فودين, ميسون ماونت, فيليبس, رايس, وورد براوس, مايتلاند نايلز وغريليتش, يعني دي جوار باقيين صغار. كاين شحال من واحد يلاه يكون لا بروميير سيليكسيون ديالو هي هادي. بور لاطاك ابراهام, جرينوود, انكس, كاين سانشو وستيرلينغ. بيان سور كيما كتشوفو ما كاينش اللعابه الكبار, ما كاينش هوندرسون, ما كاينش ميلنر, ما كاينش دي جوار اللي عندهم ليكسبيريونس. كاين دي جون جوار, يعني شي وحدين اللي لا بروميير فوا اللي غيلعبوا فيها ان ماتش بلوتو مع ليكيب ناسيونال. بون دو بروميير فيو كتبان بلي لونجلتير نورمالمون غتربح وغتاكل ليسلون, هادشي اللي كيشوفوه كلشي. انا بيرسونيلمون تايق في ليسلند, تايق في لا ديفونس ديال ليسلند, تايق في حيت ليسلند سي اون ايكيب اللي كتلعب بحال كنقولوا فرقه كامله. عندهم ان جروب, ماشي دي جوار ولا دي انديفيدواليتي, لا عندهم ان جروب, يعني تيديفونديو كاملين, تيتعاونوا كاملين في لا ديفونس, كيزيرو اللعب. انا بيرسونيلمون في هاد لو ماتش بيان سور لونجلتير غادا تربح, ولكن ما غاديش يربحوا فاسيلمون. داكشي علاش عطيتكم برونوستيك, عطات لونجلتير موان 2.5 بوت, يعني لونجلتير ما تماركيش كتر من 2 بوت. بيان سور في ستاتيستيك راه شفنا لي ماتش كاملين كيطلعوا كتر من 3 بوت بور لونجلتير, ولكن هاد لو ماتش هذا سبيسيالمون انا كنشوف بلي لونجلتير غادا تعذب في هاد لو ماتش هذا وما غيماركيوش بلوس دو 2 بوت. دابا ندوزو لو دوزيام ماتش,
Portugal contre Croatie. Alors, Portugal contre Croatie. نشوفوا les statistiques ديالهم تا هما ce sont des équipes qui sont en forme. l'état de forme ديالهم مزيانة، يعني قليل فين كيخسروا. ها هما pour les face à face Portugal Croatie 1-1 آخر ماتش أميكال. في اليورو كانت شبحات البرتغال في 2016 في لي برولونغاسيون. دابا ندوزو لي زيكيب. البرتغال بيان سور كاين تقريبا كلشي. لا ديفونس كاين بيبي، كاين جوزي فونتي، كاين دوارتي، كاين ماريو روي، كاين غيريرو، كاين كانسيلو، كاين سيميدو، كاين روبن دياش. بور لو ميليو كاين برونو فرنانديز، كاين برناردو سيلفا، كاين جواو موتينيو، كاين اندري غوميز، روبن نيفيس. و بور لاطاك بيان سور كاين كريستيانو رونالدو، جواو فيليكس، غيديس، اندري سيلفا اللي يلاه راجع دو بليسور، ديوغو جوتا، و بيان سور لو نوفو جوور ترينساو، جوور ديال البارسا. سي ان جوور اللي واعر بزاف، باقي جون مزيان. دونك ليكيب تقريبا او كومبلي. بور كرواتيا كما كتشوفوا ما كاينش لوكا مودريتش وما كاينش ايفان راكيتيتش في الميديو، ولكن كاين باديلش، كاين بروزوفيتش، كاين كوفاسيتش، باساليتش وفلاسيتش. بور لاتاك كاين كراماريتش، بيريزيتش، بيتكوفيتش، ريبيتش. بيان سور ما كاينش مانزوكيتش. المهم اون ايكيب اللي مزيانه، اون ايكيب ترونكيل، ديفونسيفمون مزيانين. بور لو ماتش هذا اي بويسكو رونالدو غالبا ما غاديش يلعب، هانتوما كاين دي رومور على ان كريستيانو رونالدو الى بليسي، يعني الى انسيغتان كونتر لا كرواسي. دونك عنده اون بتيت انفيكسيون في رجليه، دونك غالبا ما غاديش يلعب. دوكو انا كنشوف هذا الماتش هذا يكون فيرمي، يكون مزير. كرواتيا عندها ان ماتش كونتر لا فرنسا السمانه الجايه، دونك ما تبغيش تخسر هذا الماتش هذا. ان جروب اللي صعيب، دونك كما قلت لكم غالبا لو ماتش يكون فيرمي، غادي يكونوا فيه لي زوكازيون قلال. دونك انا بيرسونيلمون كنشوف في هذا لو ماتش هذا موان 2.5 بوت. المهم دابا كنعطي لو برونوستيك حتى الاخر، هذا نعطي لو شوا فينال ديالي. Pour le troisième match, la Suède contre la France. Bien sûr, la France est champion du monde. La Suède, c'est une équipe qui est en forme, donc une très bonne équipe. Comme tu vois l'état de forme, 4 matchs, 4 derniers matchs, 4 victoires. On a des équipes les moyennes, par Roumanie, Faroe Islands, Moldova, au Kosovo. Pour la France, elle est en forme. Pour les face-à-face, bien la Suède ou la France, dernier face-à-face, quand la Suède a France 2-1 في الماتش رetour. وفي لو ماتش الي كانوا فرنسا ربحوا ب 2-1. يعني فاش كنشوفو في لي فاس لا ماجوريتي دي ماتش ولا لي ديرنيير ماتش بلوتو، يعني لا سويد سوا كتربح سوا كتخسر ماكسيموم بفرق ان بوت. نيفو ايكيب لا فرانس كاين اوغو لوريس، لا ديفونس كاين دين دوبوا، هرنانديز، كيمبيمبي، لينغلي، ميندي، اوباميكانو لي جوار ديال لايبزيغ، وفاران. بور لو ميليو كامافينغا لو جون ديال رين، نبيل فيكير لي رومبلاسا بول بوغبا، كاين نغولو كانتي، انزونزي، رابيو وسيسوكو. وبور لاطاك كاين بن يدر، جيرو، غريزمان، ايكوني، مارسيال وامبابي. امبابي مازال الى انسيغتان، يقد ما يلعبش هاد لو ماتش هذا. بور لا سويد كوتي افيكتيف il est pas mal. اولسن غارديان ديال لا روما. في لا ديفونس عندهم دي جوار مزيانين. بور لو ميليو ميم شوز. و لاطاك عندهم ان جوار اللي واعر بزاف، هو ايساك ديال ريال سوسيداد. سي ان جوار
Hmm, c'est un buteur, un vrai buteur. pour هاد لو ماتش هذا كيما عطيتكم في لا ستاتيستيك اللي قبل، قلت لكم بلا لا فرنسا الي فافوريت وي، غادا تربح 70% وي، ولكن فاش كتربح ماكسيموم بفرق ان بوت. دونك او بلوس كو لا سويد هي اللي مدخله هاد لو ماتش هذا، او بلوس كو لا سويد مازال عندها ان ماتش كونتر البرتغال لا سيمين بروشين، دونك ما بغاوش يخسروا ا دوميسيل. لو ماتش يكون مزير. دونك انا بيرسونيلمون كنشوف بلا لا سويد الا خسرات تخسر ماكسيموم بان بوت، يعني نعطي لازيان اونديكاب ديال بلوس ان د لا سويد. دونك لا سويد تربح تعادل ولا ماكسيموم تخسر بفرق ان بوت. دابا نمشيو نديرو بحال ان بشي ريكابيتولاتيف ديال لي برونوستيك اللي عطيت قبل. دونك لو بروميير ماتش لا سويد بلوس ان التيرناتيف ازيان هانديكاب، يعني لا سويد خاصها سوا تربح سوا تعادل سوا تخسر بفرق واحد. دونك 2-1 3-2 4-3، المهم تخسر بفرق واحد. فرنسا ما خاصهاش تربح بفرق جوج للفوق. لو دوزيام ماتش برتغال كرواتيا موان 2.5 بوت. الا ما كانش رونالدو بيان سور و لي جوور اللي يلاه جداد خصهم مازال الوقت باش يتاقلموا باش يولفوا لو جو بيناتهم. كرواتيا ديفونسيفمون بارون مزيانين، دونك موان 2.5 بوت تيبان ليا لوجيك. اللي بغى اسوري كاين موان 3.5 بوت il est plus fiable. و لو troisième match l'Angleterre moins 2.5 buts، يعني l'Angleterre ما تماركيش كتر من 2 buts. pour les francophones la Suède gagne fait match nul ou perd de 1. Portugal Croatie moins 2.5 buts pour assurer moins 3.5 buts. Angleterre contre l'Islande, l'Angleterre marque maximum 2 buts. Donc Angleterre moins 2.5 buts. Ce sont des trois pronostics probables. C'est pas un chiquet. يعني هادو دي برونوستيك. شوفوا الا عجباتكم شي حاجه منا لعبوها، الا ما عجباتكمش ما تلعبوش. كما قلت لكم وكيف ما شفتوا في لا بروميير جورني لي ريزولطا زيتي ايلوجيك، يعني كانوا بزاف لي سوربريز، كانوا بزاف ديال لي ماتش تعادلات. لا تركي كانت خسرات كونتر لا هونغري. دونك لي ماتش ولا لي ريزولطا سون ايلوجيك سون ديفيسيل. ضربوا قيسو هاد لي برونوستيك ماشي ديال لي كوند ميز، هادو سو سون دي شوا. نتوما الا عجباتكم شي حاجه فيهم لعبوها، ما عجبكم والو خليوه حتى يبداو لي شامبيونا. وديك الساعه بيان سور غنرجعو بدي شيكي وغنرجعو دو لا وين كوم دابيتود. بون كوراج لا فامي، جيسبر انهم غادي يدخلوا. ما تنساوش un maximum de like et de commentaires pour la motivation et pour le soutien. Et bien sûr, force à nous, la famille.